السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد على قناة Aprendemos Español. الدرس ديال اليوم هو تتمة لواحد الدرس السابق اللي كيتعلق بالارقام. اذا هاد النهار غادي نشوفوا الارقام من 100 حتى لما فوق. اول رقم معنا هو 100. 100 بالاسبانيه هي cien. Cien. عاودوا مورايا cien. ما تنساوش جوج القواعد الاساسيين اللي هضرنا عليهم في اول حصة، واللي هما انكم تردوا العبارات بصوت مرتفع باش كتدربوا على النطق و même temps كتحفظوا. القاعدة الثانية هي تكتبوا هاد العبارات. اذا قلنا 100 هي cien. 100 فاش كتكون بوحدها، يعني كنقولوا 100 ديال شي حاجة، كتكون cien، سميتها cien. ولكن فاش كتكون مرتبطة بارقام واحدة اخرين، مثلا 101، 102 حتى ل 199، كنقولوا ciento. Ciento زائد الارقام اللي عندنا. من بعد غادي نشوفوا القاعدة كيفاش كيتقالوا هاد الارقام. اذا 100 بوحدها cien، 100 وشي رقم ciento. مثلا عندنا 101، ما غاديش نقولوا cien uno، ولكن غادي نقولوا ciento uno. Ciento كنعنيو بها 100، و uno هي واحد. Ciento uno. 102 غادي تكون هي ciento dos. Ciento dos. الرقم 109، فكروا معايا. Muy bien. Ciento nueve. Ciento nueve. الرقم 116 غادي يكون 100 هي ciento، و16 شفناها في الدرس السابق هو dieciséis، يعني 116 هي ciento dieciséis. Ciento dieciséis. الرقم 122 غادي يكون هو ciento veintidós. Ciento veintidós. الرقم 132 ciento treinta y dos. Ciento treinta y dos. الرقم 196 هو ciento noventa y seis. Ciento noventa y seis. في الدرس السابق شفنا بأن الأعداد اللي كيتكونوا من جوج ديال الأرقام وكيكون الرقم ديال الوحدات هو صفر كيتسماو las decenas، بحال 20، 30 إلى آخره. هنا غادي نشوفوا las centenas. Las centenas. Centenas هما الأعداد اللي كيتكونوا من ثلاثة الأرقام كما كتشوفوا هنايا، ثلاثة الأرقام وجوج الأرقام الأخرين كيكونوا أصفار، بحال مثال 100، 200، 300، يعني هادو هما las centenas حتى ل 900. هاد الأعداد كيفاش غادي نسميوهم بالإسبانية؟ شفنا 100 هي cien، وفاش كتكون مع شي عدد كتسمى ciento. غادي نشوفوا بقية las centenas. كنكتبوا السمية ديال الرقم ديال المئات اللي عندنا، اللي يقدر يكون رقم من هاد الارقام اللي كاينين هنا، زائد العبارة cientos، يعني الرقم ديال المئات، السمية ديال الرقم ديال المئات، وكنلصقوا معاه العبارة cientos. غادي نشوفوا امثلة. الرقم 200. الرقم 200 عندنا جوج هي اللي في رقم المئات، جوج بالاسبانيه هي dos، كنكتبوا dos وكنزيدو حداها cientos، يعني 200 هي doscientos. Doscientos. نشوفوا 300، فكروا معايا شنو غادي تكون. Muy bien. عندنا 3 بالاسبانيه هي tres، وغادي نزيدو العبارة cientos هي trescientos. 300 هي trescientos. 400 نفس الشيء هي cuatrocientos. Cuatrocientos. الرقم 500 خارج على القاعدة شوية، ما كنقولوش cincocientos، جاية ثقيلة في الاسبانية. 500 هي quinientos. Quinientos، عقلوا عليها مزيان. الرقم 600 هو 600 600 6 والعبارة cientos. الرقم 700 هو 700. Normalement 7 في الاسبانية هي siete، ولكن كنقولوا 700 هي 700، ما كنطقوش ديك ال i. 700. الرقم 800 هو 800 800. والرقم 900 خاصو يكون هو 900، ولكن كيتقال 900. يعني الرقم 500 700 و 900 هما اللي فيهم تغييرات بسيطة، عقلوا عليهم. اذا 900 هو 900 900. اذا دابا غادي نشوفوا بشكل مفصل كيفاش كنقولوا الارقام اللي كيجيو كبر من 100 وما بين las centenas. القاعدة كتقول باللي كنكتبوا السمية ديال la centena حسب الرقم اللي عندنا في المئات، وكنزيدوا عليه الارقام اللي تابعين la centena بلا ما نديروا حتى شي واسطه ربط. غادي نشوفوا امثلة. مثلا الرقم 201. 201 شنو هي la centena هنايا؟ La centena هي doscientos، لان عندنا جوج هو في رقم المئات doscientos، وكنزيدو حداها هنا 201. عندنا رقم المئات هو جوج، يعني la centena هي doscientos، وكنزيدو حداها الرقم اللي عندنا هنايا واحد، يعني هي uno. اذا 201 بالاسبانيه هي 201، بلا حتى شي عبارة ربط، كنكتبوا الارقام كما هما 201. الرقم 202 غادي يكون هو 202 202. الرقم 203 شنو غادي يكون؟ Muy bien، 203 203. الرقم 215 شنو غادي يكون؟ La centena 200، وغادي نزيدو حداها الرقم 15 اللي هو 15، يعني 215 بالاسبانيه هي 215. الرقم 261 هو 261 261. الرقم 232 نفس الشيء، هو la centena 232 هو 32، يعني الرقم 232 هو 232 232. الرقم 96 هو la centena 296 هي 96. إذا الرقم 296 هو 296 296. نشوفوا المزيد من الأمثلة. 301 هنا شنو هي la centena؟ هي 300 300 زائد الرقم واحد اللي تبعها، يعني غادي يكون 301 هي 301 301. 421 هو 421 421. الرقم 515 هو 515 515. الرقم 684 هو 684 684. الرقم 737 شنو غادي يكون؟ عندنا 700 هي 700 و37 هي 37. إذا 773 غادي تكون هي 737 737. الرقم 856 هو 856، 856. وعندنا آخر رقم هو 943 واللي غادي يكون 943، 943. 1000 بالإسبانية هي mil، mil. ما كنقولوش un mil، mil، mil هي 1000. الأرقام ما بين من 2000 حتى 999,000 عندهم قاعدة اللي هي كنكتبو الرقم اللي عندنا، يعني من 2 حتى 999 وكنزيدو معاه العبارة mil. نشوفو أمثلة. مثلا 2000 غادي تكون بالإسبانية هي dos ونزيدو معاها mil، 2000. 2000 هي 2000. 5000 شنو هي؟ 5000، 5000. الرقم 5 كنزيدو معاها mil، بحال كما كنقولو بالعربية 1000، 2000، 3000، 5000، يعني نفس الشيء بالإسبانية. 2000 هي 2000، 5000 هي 5000. نشوفو رقم كبير شوية، عندنا 712000، 712000. غادي نكتبو 712 بالإسبانية اللي هي 702 وكنزيدو معاها mil. 712000 هي 712000. 712 هي 712000. الرقم 854000 هو 854000. الرقم 900000 هو 900000، 900000. نشوفوا أرقام واحدة أخرى. قبل الأرقام اللي شفنا كانوا كاملين هنا، كانوا في هاد ثلاثة الأرقام كاملين عندنا غير أصفار، داكشي علاش كنا كنقراو غير هاد العدد وكنقولوا mil وكنحبسوا، لأن الأصفار من بعد ما غاديش نقراوهم. لكن هنا كنقولوا عندنا 12000، يعني كاينه 1000، كنكتبوا 1000. وشنو عندنا قبل من 1000؟ كاين عندنا 12، 12 هي doce، اذا 12000. كاين مازال عندنا هنا ارقام اللي هما 402، كنزيدو نكتبوهم ورا ال mil، يعني غادي نزيدو 402. اذا 12402 هي 12402. 25648 نفس الشيء، 25000 هي 25000 وكنزيدو حداها 648 اللي هي 648، 648. إذا 25648 هي 25648. رقم 618595 غادي يكون هو 618595. الرقم 825476 غادي يكون هو 825476. آخر رقم معنا هو 999999، يعني غادي يكون هو 999999. كنتمنى تكونوا شدتوا القاعده. الا ما فهمتوش او لا ما تبغاش يدخل هادشي في راسكم، وليو عاودوا الفيديو بزاف ديال المرات باش يثبت لكم هادشي في دماغكم. ما تعكزوش عندكم، كتبوا ارقام اعتباطيه من عندكم وحاولوا تكتبوهم بالاسبانيه، هكا غادي تضربوا على القواعد وغادي يجيوكم من بعد الارقام ساهلين. نكملوا مع بقيه الارقام. مليون بالإسبانية هي un millón، un millón. إلا لاحظتو قبل mil ما كتبناش حداها un، كتقال غير هكاك mil. مليون هي un millón، un millón. جوج ديال المليون غادي تكون هي dos millones، dos millones. هنا إلا لاحظتو بأن مليون عندها ال plural ديالها، عندها الجمع ديالها هو مليون، الجمع ديالو هو millones. يعني un millón، dos millones، tres millones، cuatro millones، لأنها مليون واحد هو مفرد، جوج د المليون راها جمع. Dos millones. غادي نشوفو شنو غادي نقولو للرقم التالي. عندنا فيه 9 ديال الارقام، كنفصلوه الملايين، الاف، ثم المئات. اذا هنا عندنا 253 مليون، يعني كتكون ضروري من العباره millones، و253 هي 253، 253 millones. غادي ندوزو الجزء ديال الالاف هو 546 ألف، هي 546 mil. ثم الرقم اللي كيتبع الالاف، يعني اللي بقاو عندنا هما المئات، واللي هي 304، 304. اذا العدد 253 مليون و546 ألف و304 هو 253,546,304. نشوفوا أمثلة واحدة أخرين، كنتمنى تجاوبوا معايا عليهم. 17,102,512 غادي يكون بالإسبانية 17,102,512، 17,102,512. الرقم 209,614,862 غادي يكون هو 209,604,862. الرقم 7,864,592 غادي يكون هو 7,864,592. ثم الرقم 42,726,431 هو 42,626,431. عندنا هذا الرقم هو 1000 مليون. 1000 مليون بالإسبانية هي mil millones، 1000 مليون mil millones. وهذا الرقم هذا الكبير اللي تشوفوا عنده 12 صفر هو billón، billón بالإسبانية. غادي نخلي لكم واحد الأعداد اللي حاولوا تجاوبوا عليهم وخليوا الإجابة ديالكم في les commentaires باش نشوفها. عندنا العدد 682,635، ثم العدد 265,634,789، ثم الرقم 1725,648,195. لهنا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال الدرس. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ويفيدكم، وما تنساوش ديروا لايك، الاشتراك، وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. شكرا، hasta pronto.